اي هو تالي، رقم الهاتف هو تالي والسومه هي تاليه. اي تفرج عز اللي يحب ما يتفرجش الفيديو يزيد دير هذيك تاع الزيقه هذيك طول تالي الفيديو، باه يقول لكم على السومه ويقول لكم واش فيها قبل، ومن بعد السومه هي تاليه قاعدين هي والرقم. صح نبداو. الصبيغه فيها الماله مش مسبوقة، الماله مش مسبوقة، الاخرى قاعدين مبنتر، ربي يحفظكم ان شاء الله. الصبيغه فيها صبيغه، هاي فيها صبيغه، فيها هنا ثاني واحد الضريبات هنا ماهمش اللي عريسات هذو. بصح الميكانيك قال لك الميكانيك 15/10 كله جديد، قال لك الموتور اللوباطه ال suspension. اللي حاب يخدم طاكسي قال لك مرحبا بك، اللي حاب zéro peinture هذه ما تساعدكش عزيزي المشاهد. الضرب قال لك فيها ضريبة هنا، فيها قال لكم نقره هنا في جهة الرونجرو هذا، ها في القدام. ايه هنايا ما كانش هذا الرونجرو من الجهة اللي من هي ما كانش. ال numéro تاع زين، الموتور اندو، الميكانيك قال لك خير ربي، خيرات ربي، اللهم صل على الحبيب. عندك الصبيغه قال لك مبنتره قاعدين، série تاع رواد راني نشوف فيه لاباس به. ال peinture اللي حاب يغلف يديرها طاكسي، اللي حاب يقضي صوالحه والله يعاونو. ها قال لك موتور باطا suspension صلاة النبي، الكواعد بال garantie. الصبيغه فيها ال peinture كاع مبنتره، كل ما خلف المرة اللي مات. هاي هاي القصعه من هي زينة، من هي زينة، ومن فيها ضربه. هاي هاي ضربه منا، ومن هي لا تصوات بلاصة الصوات ما تمشيش. هذا راهي 14 2014، شحال راه ماشي؟ ماشية 260، ماشية 260 الف. هات لي رقم، هات ضربه سهلة. 0 0 6 57 16 96 10. البيع تاعها شحال؟